وبركاته. شلونكم اصدقائي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. جاتكم فيديو جديد عن ماينكرافت. هذا الفيديو عنوانه شلون تحمل map لماينكرافت. طبعا انا حملت هذا ال map، كلش عجبني كلش. طبعا يا شباب، راح اعلمكم الطريقة، ورابط البرنامج راح اخليه بال description، بس اتمنى لايكاتكم. طبعا اسف انقطعت عنكم، اسف على الانقطاع، انقطعت تقريبا اسبوع كامل انا ما مصور. يلا يا ورع يا ورع، يلا يا شباب خلينا نبدأ. خلي اشوفكم ال map، خلي اشوفكم ال map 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 map. 1 2 3 1 2 3، ابدأ. طبعا هذا ما نريد الطبلة هيك، نريد الطبلة من البوابة. وي قضية السلام عليك بالغلط. السلام عليك يا سلام عليك. جاهزين يا شباب حتى نشوفه؟ 1 2 3 1 2 3. What's this? What's this? راح اقطع الفيديو بس اشوف هاي شنو. اكو خلل صار عندي. رجعت لكم يا شباب، رجعت لكم. شي هاي بلوكة جديدة الصراحة. خلينا نشوف شنو. Spawn reddit، شو اسوي ب spawn reddit؟ شنو هاي؟ اللي عرفها خلي يخلي like، واللي ما عرفها خلي لا يخلي like. طبعا انا خليت ارانب اثنين يمي. طبعا يا السبب what's this؟ هاي الطاولة، الطاولة اريدك. جو كلنا خلصنا. يا سلام عليك. طاولات يا حبيبي، كثير الطاولات هنا كثير. What the fucking، شنو هاي الدروع الثانية؟ دروع الأخير شنو كذا الأخيرة دروع. سلام حبيبي، فارغ فارغ يا حبيبي. شنو؟ أوه. السلام عليكم. والله ما خرافي. خلنا نسوي شو بس اغلبها. لا ما نريد نخربه، ما نريد نخربه. بس ترى ها حلو يا شباب والله يعني. لا غلط. هاي لاس. Okay، what the fuck؟ يا ورع. يا ورع، شنو هاي؟ طبعا يا شباب، اللي قال لي انت لا تسوي نفسك ما تعرف شيء وانت، والله يا شباب هاي اول مرة فتحه وانا ما مجبور احلف، والله هاي اول مرة افتح ال map. شنو هاي؟ وين فتح؟ هذا انفتح. What the fucking. طبعا يا شباب، شو اكثر شيء الدروع. لا اسحب كلام. شوف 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 الحظ يا حبيبي. طبعا يا شباب، انا ما حافظ اسم ال map يعني، هسه راح اشوفكم الاسم. طبعا اسم ال map هم راح اخليه بال description. درع، درع، طبعا درع golden، مو يعني مو هاي دروع، ترى دروع ال golden. خلي اشوفكم المنظر الجميل. هذا برج واي فاي، وهذا برج واي فاي، وهذا برج، شو تقولون يا شباب؟ شو اسميه انتو؟ ما اعرف يعني، خلوا لي اياه بال description. ايه، قبل انتو راح تنزلوا الفيديو بال description، خلي لي اياه بال comment، التعليقات. شنو هاي هنا؟ شكو؟ لا، ماكو اي شي. مسبح اعتقد، مثل ما قلت، لا ما ادري والله. خلينا نشوف الباقي، الباقي يا ولد. يا ولد، هاي من هذا الباني هذا ال map يا اخي؟ والله اريد شكرا. اوه، يلا يلا، خلينا نصعد بالطيارة ونفلت، افلت. شنو هاي؟ هذا برج لافا. لا، هو اعتقد هذا خزان ماي لو شنو يعني. لا لا، خلينا نطلع له ونشوف. طبعا من نطلع له؟ من نطلع له؟ من نطلع له؟ من نطلع له؟ اوه، هاي. كبير مرة والله يا شباب. شنو هاي؟ What's this؟ هاي شلون يعني؟ مراقبة طيران او هالشي يعني، بس ما اعرف عدل، بس يمكن، ما اعتقد مراقبة. وهاي على اساس حاسوب، ما اعرف شنو. يلا، المهم يا واد، اشبك انت يا واد؟ شنو هاي؟ خلينا نقرا. Plot split plot rooms in Chargay Chargay. شنو هاي؟ بيت عادي يمكن هاي، اي بيت عادي او مكتبة، مكتبة اعتقد. ترى يا شباب أنا ما اعرف يعني ال map كامل. بس ترى map خرافي. شنو هذا؟ اعتقد what، شو تقولون؟ هذا صاروخ للقمر. شو تقولون، نروح للقمر؟ يلا يلا، خلينا نروح، خلينا نروح. طبعا ها يا شباب، بالبرنامج اللي راح اخلي لكم الرابط مالته بال description، طبعا موجود سطح القمر، يعني تقدر تروح له، يعني موجود هو يعني. يا اخي، مين ادخل لك؟ يشبك يا اخي؟ بلا في شكلك. من وين ادخل له ده؟ اسف. شنو هاي؟ هاي دخلك جوا، ويش دخلك جوا؟ ما ادري يا ورع. شباب، ترى عرفنا، يعني هذا المدخل الثاني للبرج، بس خلينا نروح لإقلاع الصاروخ. طبعا هاي شنو هاي؟ اعتقد يعني اكو دروع هنا او فد. ما في حاجة يا وود. شنو هاي؟ هاي تروح عصر. يلا، شو تقولون يا شباب؟ نروح؟ Password، password، what the fucking password؟ حسبالي يا شباب، طبعا والله حسبالي صدق password يريد، والله يا شباب. What the fucking؟ ترى اكسر الباب يا واد وافوت، هاي اخر مرة. What the fucking shit shit. عوف الافران، خلينا نطلع فوق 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 الصاروخ، فوق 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 فوق. اوه، crafting table و شي هاي، حاسوب او قمرة القيادة. طبعا هاي المدينة يا شباب. انا ما راح اشوفك كل الاشياء على مود انت تشوفها بنفسك، تحمل ال map وتشوفها يا شباب. الى هنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسى ال like والاشتراك بقناتي الخاص، وراح اخلي رابط حسابي على الفيسبوك، راح اخليه بال description رز، انه مو رابط حسابي بس شو اسمه، وانما ما راح اخليها بال description، راح اقول لكم اياها. اسمه عبد الله الشمري. و bye bye يا شباب، لا تنسى ال like والاشتراك قناتي. Bye bye.